في باب هذا في الدور الارضي تخرج la terrasse هنايا، في مقاهي هنايا ولكن مسدوده. هذا التوين هنا في منظر رائع من هنايا، شيء خرافي جدا. الزرقطوني، انا جيت من شارع الزرقطوني، ها عمارتي، انا جيت مع الشارع الزرقطوني هذا، شارع ابراج صراحه، برجين توين سنتر، والله الا برجين رائعين رائع. انا حبيت صورت من قبل ولكن حبيت نصور ثاني. هذا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. علاش على السؤال؟ فيه قهوه هنا الفوق. لوطيل. لوطيل منين ندوز لها؟ تورنا الدروج دور على الكلمه. شكرا. لا فوز. يحفظك ربي. الله يغنيك. الله يغنيك. هذه la terrasse اللي في التوين هنايا، عندنا شارع الزرقطوني، هنايا شارع الزرقطوني. هذيك la terrasse من هنا كنزلنا، جينا من هنايا، هذا الشارع، شارع الزرقطوني هو هذا. نقولوا في l'hôtel كاينه قهوه طلع على كازا كامل وما نعرف. هذا لوطيل في التوين. سولت على المقهى اللي في الفندق، قال لي راه بادية، ولكن مع 3 تجي لها فوق في 38. يعني تشوف المنظر من الفوق رائع جدا. مع 3 نمشي نشوف من هنا ندور. هذا شارع المسيرة الخضراء، بولفار مسيرة خضراء، بولفار المسيرة الخضراء اللي هو هذا، هو الشارع هذا، بولفار المسيرة الخضراء، قصاد l'hôtel اللي عند في التوين، توين سنتر، قصاد l'hôtel اللي في التوين. هذا التوين هنايا، هذا الزرقطوني أظن. التوين هنايا عالي، عالية جدا.